السلام عليكم. اول نهار ليا في المغرب نضت مع الصباح، عظامي مشكرفين. اول حاجة درت مشيت طلعت ال rideau، لقيت الشمس بارقة مزيان، اوتوماتيك عرفت راسي نايض معطل وضروري نجمع البياص ديالي. طويت المانطا مزيان وبالي مشغول مع الركراكي امتى غيعيط ليا. ساليت من المانطا ومشيت نيشان للتليفون كنقلب عليه، وانا كنقول في خاطري يا ربي يكون الركراكي عيط ليا، ولكن ما عيطش ليا. مشيت باش نفطر، دخلت نيشان الكوزينه. اول حاجة كندير كل صباح كنعمر كاس ديال الماء ويكون من الخابيه، كنشربو على الريق. كاس ديال الماء كنقرقرو قر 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 قر، ومني تنسالي تنحطو. ودابا خاصني نفطر. حطيت الكاس، حطيت كيكه، زيت البراد اي سخون. نسيت راسي في المغرب، درت الشيفونه باش ما يعاودش يحرق. كنطلع الكشكوشه مزيان واخا اتاي ممنوع علينا، ضروري نشربو ولا دخلت للمغرب. حطيت البراد ودابا غنهز باش نمشي نفطر. هز الكاس، هز الكيكه، فطرت ساليت، كنمشي نيشان لل parc وكندير التسخينات الصباحية باش نحيدو العيا ديال النعاس. خاصني نبوجي، بوجيت مزيان، واحد جوج ثلاثه، كنسمع التليفون كيعيط دردك. وصلت التليفون لقيت l'appel ديال الركراكي هي اللي كنت كنتسنى. قبل ما نهز التليفون قريت واحد الصورة باش يجيب الله التيسير. هزيت التليفون وانا متفائل كنهضر مع الركراكي، حتى صدمني قال لي كاين في اللائحه، جي عندي دابا. مشيت بالزربه هزيت جاكيطه وانا فرحان، ضربتها فوق كتفي وقلت غنقصد الطوموبيل. حليت الطوموبيل، حليت الباب وانا فرحان غنلعب كاس افريقيا. طلعت سديت الباب، خشيت ال contact، ديماريت الطوموبيل، دورت ال volant، كسيرات tour وحده، وانا غادي في الطريق المعسكر ضامن بلاصتي في لائحة المنتخب. قلت علاش لا ما نخدمش ال disque. الحكاية بدات في مكسيكو، وخلاها في قطر.